سلام سلام البنات. اليوم حبيت ندير لكم هذا مش درس، لكن جمعت عدة فيديوهات في فيديو واحد باش تشوفوا القنادر اللي انا نخدمهم. هنا هذه قندوره القناويه اللي كانت عامله حاله وما زالت عامله حاله. هنايا مطروزه على satin de chaise الاحمر الارجواني المجبود doré، meilleure marque اللي انا نخدم بها اللي هي mamelon A2، رقيق ومليح وارطب وما يتقطعش. هنايا فيها الشوكات، فيها الصغار والكبار، يعني متخلفين واحدة بواحده. هذه هنايا قندورة الخمسة تهبل، شوفوا كيفاش مخدومة على قماش المليفة الرهيفة. وهنايا مولاتها طلبت باش نخدم لها الخمسات بالالوان تاع البربر، يعني كل يعني خمسة couleur من زي. شوفوا les couleurs، هذه راه دايراها جره كاملة هابطة من الامام، درك تشوفوا من الفتحة تاع الرقبة الى اسفل الدفار، وهي كل خمسة بلون. شوفوا مليح. وفي les manches كاينه خمسة من وخمسة من، يعني خمسة في ال manche اليمنى وخمسة في ال manche اليسرى. القماش اسمه الرهيفه، المليفه الرهيفه. كاينه المليفه الخشينه اللي نديرو بها الجلابه ونديرو بها des jabadors، وكاينه هديه تاع les robes spéciales تاع النساء وتاع البنات. هذه هنايا قنطوره اخرى تاع القناويه، مشها معمره، هنايا مطروزه بالمجبود الفضي، toujours mamelon، la marque mamelon، والعلامة تاعو A2، mamelon A2. هنا مخدومة في الساتان. انواع les satins اللي نخدم فيهم ياسر هما satin de chaise، خدمته واقفة وما يتكمش ومليح. هنايا خدمناها بالحسكات على الجناب، شوفوا مليح، هذه هنا الرقبة وهادو اللي منا ومنا راهم الحسكات على الجنب، ومن بعد نهبطوا بالحسكات ولا الشوكات الكبار، شوفوا مليح. ومن بعد نعمروها، نديروا لها الكريستال والحر ونعملوا لها les strass الحرين، ما نعملوش تاع البلاستيك. مش القماش غالي والطرز غالي وكلش غالي وحنا نبدعوا نديروا les strass اللي مش ملاح. نخدموا ديما بالحاجة اللي هي ملاحة، تبقى القندوره تاع العروسة يعني ما تقعدش يعني تولي démodée، يعني تقعد toujours la mode تاعها. هذا هنايا قفطان الزين، شوفوا هذيك la belle couleur تاع ال satin de chaise vert، vert تاع العشب نقول انا vert herbe. شوفوا هنايا، هنا هدايا الامام تاعو، ومن بعد راح نفتحوا ونديروا هذيك السفيفه وين كاين هذاك الخط طول، وهذوك الحسكات الصغار من الفوق جهة les côtés، وهذا المرش الكبير. هذا هنا، هذا هنايا قفطان مخدوم بزوز مرشات، مرش في الجهة اليمنى هاني طرزتو، وهو الاخر مازال منقر، يتعمر ويتشق، يوصل للركبه ويحبس، وين حطيت صبعي يتشق. نعقبوا عليه السفيفه الحرة، يعني سفيفه ملاحة. شوفوا زي ما مفصل، فصل حوته top، يخرج toujours mamelon A2 المجبود، ومن بعد نعمروه ب les strass. هذه هنايا قندوره اخرى، هنا مولاتها عمرتها وانا طلبتها قلت لها جيبي لي نصورها، لكن كما راكم تشوفوا في الفيديو ما باليش الفيديو وعلاه جاني مقسوم كما هكا، خرج وحده هكا. هنايا راهي مطروزه كاملة، كيف من الامام كيف من الخلف، راهي bien chargée القندوره هديه. ومولاتها شوفوا زي ما شرات لها الكريستال و les strass هذوك الحرين، وخرجت top القندوره هديه، خرجت ما شاء الله كي كملت. نتمنى ان شاء الله البنات تعجبكم خدمتي. خليوا لي تعليقاتكم الملاحة، كثروا لي من les j'aime، واللي ما اشتركتش في القناة تشترك. هنا هدايا veste كاريكو تاع بوبونه صغيرة، شوفوا مليح كيف ما طفيله صغيرة.